هناك تاريخ مكتوب بالدماء والوثائق، وهناك تاريخ مزيف يراد له أن يسود، لكن أرشيف لوموند والأرشيف العسكري الفرنسي لا يكذبان. هل كنت تعلم أن الملك محمد الخامس رحمه الله وقف في وجه الجنرال ديغول لمنع تحويل منطقة ركان وعين صالح وتيميمون بالصحراء الشرقية المغربية إلى مختبر نووي؟ السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في هذا الفيديو في قناة أنا الأطلسي. وثائق لوموند تكشف المستور: المغرب وقف ضد تقسيم الجزائر أوائل الستينات القرن الماضي، حيث سلطت وثائق تاريخية الضوء على مرحلة مفصلية من العلاقة بين المغرب والجزائر، مواقف مغايرة تماما لما يروج لها اليوم في بعض الخطابات الإعلامية والسياسية. فقد أظهرت أرشيفات صحيفة لوموند في 29 مارس 1960 بعث الجنرال ديغول برسالة إلى محمد الخامس رحمه الله يخبره فيها بعزم فرنسا إجراء تجربة نووية ثانية في منطقة ركان وعين صالح وتيميمون بالصحراء الشرقية المغربية. ديغول كان يعتقد أن الأمر سيمر بسلام، لكنه صدم بالرد. رد محمد الخامس كان صاعقا، رفض التجربة جملة وتفصيلا، ولم يكتفي بالرفض الإنساني، بل صدم ديغول بتذكيره بالحقيقة الجغرافية. هذه الأراضي مغربية وسكانها رعايا. قال له بالحرف: أنا لا أوافقك، لأن في صحراء ركان وتيميمون وعين صالح عندي بشر وليسوا قرود، والنووي خطر على البشر والشجر والحجر. وهذا الموقف الملكي في عام 1960 يفسر لنا تماما ما نشرته لوموند في يونيو 1962، أن المغرب كان يهدد بالتدخل العسكري ضد تقسيم الجزائر وتقسيم المنطقة، حيث كان فرنسا آنذاك في حالة ضعف بسبب هزيمتها ضد النازية في الحرب العالمية الثانية. وكان المغرب مدعوم من طرف الرئيس الأمريكي فرانكلين روزفلت وإيزنهاور، وكان المغرب قويا آنذاك وكان ضد تقسيم الجزائر، لأنه كان يرى في الوحدة ضمانا لاستعادة الحقوق التاريخية، ويرفض زرع كيانات مشبوهة تخدم الاستعمار. لماذا يرتعد البعض من هذه الوثائق؟ لأنها تثبت بالدليل القاطع أن المغرب لم يكن يوما توسعيا، بل كان مدافعا عن أرضه وعن وحدة المنطقة قبل أن ترسم الحدود بالمسطرة والقلم الفرنسي. إنها الحقيقة التي تحاول أبواق نظام العسكر طمسها لإبقاء العداء بين الشعبين. بين رسالة الجنرال ديغول في 1960 وما أنشئت لوموند في 1962 تتضح معالم تضحية مغربية كبرى أسس عليها استقلال المنطقة، لكن الجحود كان سيد الموقف. وأخيرا، في نظركم لماذا الجنرال ديغول يستشر محمد الخامس بالموافقة بتجارب نووية بالصحراء الشرقية في كل من منطقات عين صالح وتيميمون وصحراء ركان؟ لأن محمد الخامس كان هو صاحب الأرض، وكان هو الراعي لسكان منطقات ركان وعين صالح وتيميمون. وشارك هذا الفيديو ليعرف الجميع الحقيقة المدفونة في الأرشيف الفرنسي.